السلام عليكم بنات، صباح النور. كي صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكلشي مزيان وليداتكم لاباس. الحمد لله الحمد لله، انا صبحت شوية الحمد لله مزيانه هاد الساعة. الله يجعلها يا ربي مغفرة الذنوب. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف. المهم حبيباتي، هذا vlog جديد ان شاء الله وفيديو جديد. دابا ان شاء الله غادي كاين في قنيطره، غادي بالضبط المهدية، غادي نمشيو نشوفوا les appartements وشي ديور تمايا ان شاء الله، وغادي نوريكم شنو كاين. المهم هاد الديور بالضبط قراب حتى البحر، صراحة غزالين واثمنه مناسبة. ويلا حبوباتي معايا باش تاخذوا اللي بغى ياخذ فكرة، اللي بغى ياخذ شي appartement، تعرفوا ال métrage شحال فيهم والاثمنه والديور كيفاش دايرين. صورت لكم حتى الحي باش تاخذوا واحد الفكرة. المهم حبوباتي كيف العادة، كنتمنى من الناس اللي عاد دخلوا جداد القناة ديالي تابوناو في la chaîne، اللي مازال ما تابوناوش، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ويوصلكم الفيديوهات ديالي، وتعملوا like، وعلاش لا تخلوا لي les commentaires ديالكم. وشكرا بزاف حبوباتي على المتابعة ديالكم. قولي ما الفم يمشي ويجي. المهم حبوباتي هانتوما معايا. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo me acelera el pulso. Y ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Estoy que tomarlo. ديال المهدية البنات غزال والبحر المنظر ديالو زوين. المهم حبوباتي هنايا وصلنا les appartements. المهم البنات هاد الدار هادي تقريبا ال métrage ديالها شي 75 مترو، والثمن ديالها هذه تقريبا 40 مليون. هما البنات الاصلاحات ديالهم غزالين، وحتى الفصاله اللي دايرين لهم زوينة بزاف. البيوت مربعين وكتطلع على يعني ضربه فيها الشمس، وهذا الصراحة غزالين بزاف بزاف. هذا البنات فيها جوج ديال البيوت والصالون والحمام والكوزينه. صراحة دايرين مصلحات زوينين والزليج زوين، وحتى الصباغه دايرة صباغه غزاله الصراحة، ويعني كاملة مكموله يعني مقاده من غير الكوزينة خاصينها بلاكارات ديال الفوق. المهم ديك الساعات اللي غياخدها راه غادي يكمل داكشي اللي بغى يزيد شي حاجة، بغى يزيد شي اصلاحات. حتى الدوش الصراحة غزال، ديك الساعة اللي بغى دير ليه الومنيوم. عرفتوا البنات حتى الدخلة ديالها غزاله، الدخلة ديالها دايرة بحال شكل petite villa بالجريده. الناس اللي غادي يسكنوا في السفلي لتحت داير لهم جريدة ديالهم، وصراحة غزاله بزاف بزاف. وحتى الحي راقي احسن من هذا عمارات، وهذا كيكون صداع وكيكونوا مشاكل. شفتوا البنات التشكيل ديالها غزال بزاف بزاف. المهم هنا البنات هنايا الحي، هاد البلاصة فين كاين هاد الديور هادو بالضبط، قلت لكم في مهديه قرابين للبحر، صراحة غزالين بزاف بزاف، انا حمقوني. المهم دابا غادي نمشيو نشوفوا واحد الدار اخرى ان شاء الله. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. وهنا الغزالات ديالي جا لواحد appartement واحدة اخرى، دايرين بحال شكل فيلات، وعندهم حتى هما الجريده ديالهم. الصراحة داكشي غزال، وكما كتشوفوا الدروج ديالهم غزالين بالرخام. والدار هذه كبيرة الصراحة، تقريبا هذه واقيلا فيها شي 125 متر تنظن. هي هذه لما تلفت لكم الديور واقيلا هي هذه. كما تشوفوا دايرين لهم قبص زوين، وضاربين فيهم هذه واقيلا فيها جوج شوكات، ودار فيهم الشمش من كاع الجوايه. داير لها قبص غزال، داكشي غزال و simple. والصراحة داير لهم صبيغه هي غزاله الصراحة، يعني ما عندكم ما غتزيدوا فيها. باقي هنايا ما حطوش غير الكوزينة، باقي ما لصقوهاش. صراحة غزاله بزاف بزاف فنه. وكاين اللي تحت منها حتى هي كبر منها الصراحة، وزيدها عليها بالجريده. الحق صراحة غزالين كيحمقوا. المهم هذا الثمن ديالها البنات 54 متر. 54 مليون عفوا، مش 54 متر، واقيلا فيها شي 100 و 125 ولا 130 في ال métrage. وشنو اخر؟ هنايا كما تشوفوا دايرين البيت ديال بيت النعاس بالدوش ديالو، الصالون كبير تقريبا فيها شي ثلاثة البيوت. هذا البيت هو كبير باش ديروا بيت الجلسة، ولا هذا تا هو عنده البالكون. واللي زوين بزاف البنات هما هاد غيتبناو قدامهم غير الفيلات، غتكون طلع على الفيلات. الصراحة حتى الحي راقي وغزال بزاف كما كتشوفوا. باقي البحر بحال كيجهزوا فيه وكيبنيو، مازال ما كملش في البناء ديالو. ودايرين هادو الماريوات ب coulisse، وصراحة البيبان وداكشي كلشي غزال. وهذا البنات ثاني appartement وحده اخرى كما كتشوفوا الصبيغه ديالها غزاله والزليج حتى هو زوين، و la cuisine اللي حمقاتني، كنحماق على هذا اللوين هذا حتى هو غزال وواسعه. la cuisine صراحة غزاله بزاف بزاف حمقاتني. هذه حتى تقريبا واقيلا 100 متر اللي فيها، والثمن تقريبا ما عقلتش بزاف بزاف حيت شفت بزاف ديال les appartements، واقيلا واش 48 ولا 50 مليون، 48 ولا 50 مليون. المهم حتى هي واسعة صراحة وغزاله ودايره لها اصلاحات زوينين بزاف، وهذه كاملة كاملة يعني مكموله بكل شيء ليها، صراحة غزاله غزاله بزاف بزاف. هنايا هذا الدوش حتى هو مقادينو، ما عرفتش انا واش باقينا غيقادو هذيك تاع coulisse ولا غادي يخليوه بحال هكاك اللي بغى يزيد عليه شي حاجة. وهنايا دايرين الدوش عاود بالبيت ديالو ب la chambre ديالو كما تتشوفوا، دايرين الماريو كما تتشوفوا. صراحة داكشي غزال بزاف بزاف البنات كيحمق. المهم غزالاتي، هنايا اللي بغات النمرة ديال السيد ديال les appartements تخلي لي تعليق لتحت باش نخلي ليها ال numéro ديال التليفون ونخلي ليها البلاصة فين جات باش تمشيو ان شاء الله يعني direct بلا ما تلفوا ما شي حاجة. واخا يعني الطريقة سهلة ديالها، جات بالضبط في مهديه حدا اليونس، على ملي كتكونوا جايين على طريق مهديه على اليد ديالكم اليسرى. وان شاء الله تمشيو ويعجبكم هاد les appartements اللي بغى يشري شي حاجة، وبالصحه مسبقا. دابا السيدة كانت معايا دابا صافي، عندنا السيدة باقا عاوتاني في فرنسا، ثاني جات ساعة ما قال لي انا وقع كلشي داز ناضي. دابا لا ما عندناش الوقت، ولكن جات واقيلا في اليوتيوب واقيلا جات. لا متبعة حتى هي فرنسا. وهادو حبوباتي بغا دوخينا اليوم دورتكم شحال من appartement. هادو ثاني واحد appartement واحد اخرين شكل اخر، هادو تقريبا 80 متر ولا 75 متر بالضبط، والثمن ديالهم 37 مليون. الصراحة رخاص وصراحة غزالين بزاف بزاف والله العظيم، الثمن ديالهم مناسب. كما تشوفوا هذه la cuisine واسعة وزوينه، وحتى هذا الديكور اللي دايرين له وداكشي حتى هو غزال. وكما كتشوفوا هنايا دايرين الكابس كلشي يعني مقاده مقاده مكموله بكلشي ليها، الصباغه حتى هي زوينة غزاله، الصالون واسع كبير، وبيت النعاس بالبالكون، وكاين واحد البيت اخر يعني جوج البيوت والصالون والدوش. وهنايا كتطلع على واحد، كتطلع على مدرسه، يعني ما يكون حتى شي حاجة قدامكم غير المدرسة هنايا. وحتى الصراحة حتى البلاصة جات فين جات غزاله بزاف بزاف، وحتى هي كيف ما قلت لكم الشكل ديالها بحال الشكل ديال الفيلا، الدخلة ديالها بالجريده، صراحة داكشي top top البنات والله العظيم الا غزال. حتى مهديه زوينة والجو ديالها غزال بزاف. شكرا شكرا. السلام عليكم. هنايا البنات الدوش، وهذه la cuisine هذه وحده اخرى ثاني من الفوق بحال ها النيت. حاجة لمسه نسويه، لمسه نسائية، لمسه نسائية هي اللي تتكلم. لا لا وهنايا حبوباتي بحال ديك l'appartement اللي وريتكم دابا، وهي زايدين عليها شوية ديال الاصلاحات. هنايا مولات الدار خدمت عليها شوية، زادت هاد la couleur في هاد اللوين هذا، لصقت فيها شي لعيبات، قادت رجلات شي حاجة في الكوزينة. المهم ديك الساعة انت الاختيار ديالك، بغيتي تزيد عليها شي حاجة، بغيتي تخليها هكاك. المهم هي صالحه للسكن، يعني تلحق وتسكن، وديك الساعة الانسان اللي بغى يغير شي حاجة ولا يزيد شي حاجة راه ممكن. صراحة غزاله، هادو ما قلت لكم 37 مليون البنات. واسعات وصراحة غزال بزاف. هنايا شكل غدير صالون، وهنايا تقدر دير salle à manger اولا شي fauteuil صغير، وهنايا هاد الحيط درت ليه داك القبص. صراحة جا غزال بزاف بزاف. صراحة البنات دارت لها واحد اللوينات غزالين top، وبانت الدار كثر. ما عرفتش هذا الاسم ديال هاد الصباغه والله العظيم قالتها لي ونسيت ما عقلتش عليها، كيقولوا وقيله فيروز ولا بحال هاد الشكل هذا. صراحة غزاله، ولكن ما بيناش مزيان في الفيديو الصراحة، مباشرة كتبان زوينة وغزاله بزاف. وهادشي اللي كاين حبوباتي. دابا هادي واحد l'appartement وحده اخرى حتى هي، لا هادي من برا عفوا، هادي صورت لكم الشكل ديالها من برا، كتبوا علي قوة الديور ضغط. المهم هادي وحده اخرى، هادي appartement وحده اخرى، يلا نشوفوها حتى هي ان شاء الله. من العائلة ديال مدام هنايا البنات هذا واحد ال vasque دايرينو في الدخلة ديال الباب، وهنايا الدوش كيف ما كتشوفوا. هنايا كما قلت لكم ديك الساعة بغى يزيد انسان coulisse باش يتقاد الدوش ويعطي واحد النظرة ويجي غزال. هنايا حتى هما هاد الديور كاملين مكملين بالقبص ديالهم بالصبيغه، مقادين كلشي ليهم، كوزينه محطوطة كلشي صراحة هي واسعة وغزاله وضربه فيها الشمس. هذه كلها حتى هو كان خداها واحد ال militaire وما عطاوهاش الكريدي. هذا البنات الثمن ديالها 48 مليون، وال métrage ديالها تقريبا شي 90 متر. الصراحة هي زوينة وغزاله كما تشوفي. هنا الا بغى يكمل الكوزينة يدورها كاملة بال potager، باقي هذاك الجهة وداير لها الزليج صراحة غزال، وحتى هي الصباغه غزاله تقريبا هذيك الفيروز، ما عقلتش بالضبط شنو الاسم ديال ديك الصباغه، اللي عارفه يكتبها في les commentaires. المهم الصراحة غزاله وعطية واحد النظرة زوينة. وهنا يا حبوباتي ما بقى لي الا نودعكم، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم.